مصور هنا الرايش اللي بيقول لك احنا نازلين حمايه ايه وسيفتي ايه؟ ده افتراء وظلم، ده شغل كفر، ده مش بني ادم، ده مش رئيس دوله، ده رئيس عصابه، ده مش بني ادم، شغل عصابات، شغل مافيا، ده مش شغل بشر، ده ربنا ما قالش كده، ده مش بني ادم، ده حيوان. صور بقى هناك المركبه وهي ماشيه عشان ما اقولكش ده هم اللي ضربوا بعض. صور هناك وصور الناس دي كلها، صور ونزل. انا اسمي همام شكري، انا بقول اسمي، ده مش بني ادم، ده مشغل حيوانات وتجار مخدرات وعصابه، ده مش بيشغل بني ادمين، ده ضرب، ده قله ادب. عشان بيت امراه عجوز ترمي العيب ده من بيته زي الشر. املاك دوله وغير املاك دوله، سابنا 35 سنه ليه؟ يدي البيت علينا ليه؟ نشيل الجاموسه بتاعتنا ونروح فين؟ نشيل رفة الخضار ونروح فين؟ نشيل البيت بتاعتنا ونروح فين؟ نشيل شويه الخضار اللي بنبيعهم ونروح فين؟ شرم الشيخ معانا عربيات، معانا فلوس، يجيب بتوع الامارات معاهم فلوس ياخدوا بلدنا اللي شاربين حرام. حاجه تاني، انت بتصور البشر دي، شوف حد معاه سلاح، حد معاه سنجه، حد معاه فرد، حد معاه عصايه. الفيوم يرمى على البلد قاعد 30 سنه بزبالات بقت ريح الغالي بالكلى اللي باظت، يرمينا في الصحراء ويجيب بتوع الفلوس الناكسين بتوع الامارات والغرب يدهن الارض دي كلها زرع. احنا اكبر ارض بتشغل مبادئ، احنا بناكل البلد كلها بطاطس، جاي يعمل بلد بطاطس والحريم يقعوا كده ويودينا في الصحراء ناكل الخضار المسلطن.